النهارده لحد 28 واحد 2024 صبة سقف بلاطات هليكوبتر تجمع الخامس. ده الدور الثاني بتاع البدروم اللي انا كنت صورته في اخر فيديو ليا. بنصب طبعا خرسانه جاهزه، اللودر هو اللي بيصب عشان طبعا مفيش مدخل للعربيات اللي بتدخل. لقطة يا عم جمال. مش بقى يا عم اللي احنا طلعناه فوق خالص. ماشي، ما تشتموش عشان احسن يقول لابوه ولا يزعل. ايوه عشان ارمي من اهو قدامك في وشك على طول. خش انزل، يلا انزل انزل، خليك ورا سنه ورا سنه. ما تاخد من النهوم العالي ده اهو. خد لقطه يا عمر كده والنبي وانت واقفين كده على ما يظبطوا.